اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وارحم ضعفنا واقبل توبتنا واصلح قلوبنا وتول امرنا وفك اسرنا استر عوراتنا وامن روعاتنا وامنا في اوطاننا وبلغنا مما يرضيك امالنا واختم بالصالحات اعمالنا اعطنا ولا تحرمنا واكرمنا ولا تهنا وارفعنا ولا تضعنا وآثرنا ولا تؤثر علينا ارض عنا وارضنا وكن لنا ولا تكن علينا يا رب استجب وانت اكرم الاكرمين